السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني وأخواتي الأعزاء ومتتبعي وأوفياء القناة، نتمنى تكونوا بتمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو كما غادي تلاحظوا معايا غادي نشارك معكم التتمة ديال الفيديو السابق اللي شاركت معكم الطريقة ديال الطيابة طامو في تحضير الدجاج محمر واللحم بالبرقوق. وهذا الفيديو غادي نكمل معكم التتمة ديال التجهيزات ديال الاسبوع ديال الابنه ديال الاخت ديالي. غادي نشارك معكم ايضا الشكل النهائي ديال الاطباق اللي حضرت طيابه طامو. غادي نشارك معكم الشاي والحلوى اللي غادي نقدموا للناس. غادي نشارك معكم ايضا النشاط مع مجموعة العابات باشا الهواريه ودي فهد. بالنسبة لهذا الفيديو راه هنا جبنا جوج سربايه اللي غادي يسربوا الناس. بالنسبة للسربايه غادي تشوفوا ال carte visite ديالهم في الفيديو. كان اللي بغى شي سربايه كان قريب للهواره وبغى شي سربايه يعيط ليهم، راه كيسربوا مزيان. المهم راه غادي تلقاو ال carte visite ديالهم في الفيديو. خليكم معايا حتى الاخير. هنا كما كتلاحظوا هنا راه المنزل ديالنا في البادية، راه هذه الحديقة ديال المنزل ديالنا في البادية. هنا راه بالنسبة للطوابل وبالنسبة للاواني اللي غادي نستخدموا فاش غادي نقدموا الناس، هادو راه كريناهم. وهنا كما كتلاحظوا قدينا الكراسة، قدينا الطوابل غادي يجلسوا الناس، وايضا فاش غادي يجلسوا اللعابات والديجي. صافي هنا راه كلشي مقاد. دابا خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. ما تنساوش كما كنقول لكم الدعم وتشجعوا القناة لمزيد من الاستمرار والعطاء بالضغط على زر الاشتراك الموجود اسفل الفيديو والاعجاب فضلا منكم وليس امرا. وما تنساوش ايضا تخليوا تعليقاتكم اسفل الفيديو وشكرا. غادي نبداو على بركة الله. هنا كما كتلاحظوا هذا راه الليل، هذا هنا كنشارك معكم الاواني اللي كرينا باش غادي نقدموا للضيوف الاكل. وهنا كنوريكم النقش اللي درت لايديا كما كتلاحظوا معايا. المهم كرينا الطباصل، الكيسة، الماس، كرينا ايضا البرارد، المقارش واش غيطيبوا اتاي. هنا كما كتلاحظوا هادو الكيسان ديال اتاي. المهم كرينا كاع داكشي اللي غنحتاجو. هكا هاد الفكرة راه زوينة، بدل ما تجبدي الاواني اللي عندك في الدار تشريهم مكريين وكتستخدميهم، كيبقاو لك الاواني ديالك نقيين وما مستعملينش، وهادو كتستعمليهم وكتعاودي تنظفيهم وترجعيهم لما ليهم. وهنا كنوريكم هذا راه النعناع منقي ومغسول ومديور في الميكا. صافي هادشي كامل اللي كتلاحظوا معايا غادي تجي المراة غادي تنظفو كامل. ها هو كما كتلاحظوا البرارد، حتى القطار، المغسل فاش غادي يغسلوا الناس، والبرارد، الطباصل، البلاطوات، كلشي هادشي راه غادي تغسلو وتنقيه. المهم هادو هما الطباصل، كاين هاد الزرقين وكاين الطباصل اللي باللون الابيض وفيهم شوية بحال القهوي والذهبي. المهم هذا هو الشكل ديالهم. هادشي كامل غيتغسل. وهنايا كما كتلاحظوا في هاد الخناشي وهاد الكراطن كاين ال dessert اللي غيجيو السربايه غادي يغسلوه ويقادوه في الطباصل. هنايا كما كتلاحظوا معايا هذا راه الصباح. هنايا راه جات المراة اللي غادي تغسل الماعين، خرجت كلشي على برا فين غسلته ونشفته. وهنا ال potager ديال الكوزينة راه ممسوح، واي حاجة غسلتها ونشفتها راه كتجي كتحطها هنا في ال potager هكا باش لا جاو السربايه يلقاو كلشي مغسول ومقاد. هنايا بالنسبة للمراة اللي جبنا غسلت لينا الماعين راه كتغسل في اي مناسبة، سواء كان عندكم عرس، كان عندكم اسبوع، كتجيبوها كتغسل لكم، كتهناو في الماعين. كتجي من الصباح كتغسل لكم الماعين، كتنقيهم لكم، كتستعملوهم للضياف وداكشي، كيسالوا الضياف كيتوسخوا كتغسلوهم لكم، كترجع لكم كلشي نقي، غير كترجعوا كل حاجة لبلاصتها. هنا كما كتلاحظوا هما السربيه راه جاو كيقادوا في الكيسان، كيوضعوا فيهم. القويعطات كما كتلاحظوا او السريبتات ديال القواعات. وهنا داز السرباي هنايا كيغسل ال dessert كما كتلاحظوا، وكيوضعوا في هاد الشبيكات اللي دار فيهم داك ليزار هكا باش يتسقطروا وينشفوا شوية، باش من بعد كما كتلاحظوا غينشف ال dessert وغادي يوضعوه هنا في الطبيصلات. هنا راه قادهم، مازال غادي يدير ليهم السلوفان وغادي يغطيهم ويدير فيهم ال carte visite ديالو كما غادي تلاحظوا معايا في الفيديو. صافي دروكا هو راه قاد سميتو. دابا غادي يجوزو يسربوا الناس يعطوهم الماكلة. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال الدجاج المحمر اللي حضرت الطيابه. صافي دابا راه دازو كيقدموا الناس وهذا الشكل النهائي ديال اللحم بالبرقوق كما كتلاحظوا. هنا دازو من بعد ما كلاو الناس الدجاج دازو كيقدموا ليهم اللحم كما كتلاحظوا بالبرقوق. هذا هو الشكل ديالو. هنايا من بعد ما كلاو الناس وتغداو ونشطوا شوية مع راسهم، دابا هنايا دازو يقدموا لهم عمرو اتاي، دازو يقدموا لهم الحلوة والفاكهه كما غادي تلاحظوا معايا. اعطيه عبد العزيز ذاك المسجد، اعطيه وزيديه يومي كبس كبير واعطيه. يقول خير ويقول لا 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 يا لا لا ما دعي لا لا يا لا لا ولا كنت يزيدك لا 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 يا لا لا وين خش الميزان حرارة لا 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 يا لا لا راهم ما يقولوا لا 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 يا لا لا ما دعي لا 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 يا لا لا ولا كنت يزيدك لا لا يا لا لا. دابا خليكم معايا حتى لاخر الفيديو مع لعبات مجموعة باشا الكورية وجيجي فعد، وفرجه ممتعة والى فيديو جديد بحول الله. السلام عليكم. قلبتي بالله يقول دارا وين الحمري ميزان حرارة. قلبتي بالله يقول دارا وين. ما مرتاحة ديروا لي الزحمة، البرقي ما مرتاحة ديروا لي الزحمة. عبد الكريم كدير طايا مريم قدامه، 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 عبد الكريم كدير طايا. الغادي بيا والجاي بيا السوا والريحية اللي قالوا، الغادي بيا والجاي بيا والسوا والريحية اللي قالوا، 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 والسوا والريحية اللي. وانتي خسرت شبابا علي قلة الخاطر وقال زمانا لا لا، وانتي خسر شبابا علي قلة الخاطر وقال زمانا لا لا، وانتي خسرت شبابا خاطر وقال زمانا لا لا، وانتي خسر شبابا قلة الخاطر وقال زمانا لا لا، وانتي خسرت شبابا علي قلة الخاطر وقال زمانا لا لا، وانتي خسرت شبابا اسمح عليك المدة لا لا، خليتينا بلا خطا لا لا، اسمح عليك المدة لا لا، خليتينا بلا خطا لا لا. على سيدي العبا الله يعز الرجال، والله يعز الرجال، والله يعز الحكام، والله يعز الرجال، والله يعز الحكام، والله يعز الرجال. يا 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 يا. أسفلت الله عليكم بجيبة. طيب وصحيح حسن عليك سرعية وهي لنا والمعاصة منا بسحب عليا حسن يا عينيا. كنت تريد على سرعية وهي لنا والمعاصة منا بسحب عليا حسن يا عينيا يا ملكة. كرسي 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 وصحي لا عيشة ولا لا عيشة أهل العواد دابا أتسارع عليا شدي شدي شوية بعد شوية بزاف العالم شدي ودك عليا شدي شدي يا خالة لا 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 بزاف العالم شدي ودك عليا شدي شدي الرص الرص. الله عليكم. الأحكام صافي سالات أيام وصرفوا قليلات وحيونا في قدام. قولوا انسى الأحكام. الدنيا صافي سياسية بس روح القلب. لا لا لا، ماشي ماشي، بزاف الحالة. شدي شدي، لا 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 لا، بزاف الحالة، شدي ولدك عليا. جدي جدي يا خالة. حسن جدا. أيوة، بس. قولوا له لسه الحكام رسالتي يا مو اسكت طريقك روحي عقلي. كمل كمل، ايوه. وتحية الحاجة فاطمة ولا لعيبة ولا فريد حمري وي. وي رش رش رش.